طلته يمين. ايه بعرف، والاعلام غلط. طلته يمين. يمين راح صح؟ نص لوت يمين صح؟ يلا اللي بده يلعب مين؟ انا وياك وطارق. يلا يلا. صرنا سنة. شادي معنا؟ عندك ورقة شادي؟ ايه؟ يلا جايز. 20 دقيقة. عجبتك؟ عجبتك؟ حلوة كثير. قد ايه تقريبا ال wind؟ يمين. شو عم بيصير؟ ساعة طلوع ساعة نزول هلا. tricky عليه. ليك يا يمين. خلصت ورقتك صهيب دغري؟ انا خلصت. بسم الله عليك. خلصت؟ لا انا ايه. يا وليد صباح حبيبي، مشغول شوي، قل لك عم قوس عم قوس. يا زلمة ارتاح نشوف كاميرا هيك نشوف. صباح. يا بيي شو حلوة، يا بيي شو حلوة. كبير كبير. والعيب عم تحط. تمام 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 وليد، يلا يلا رجع بحكيك شوي مشغول. طيب يلا. لا ما فيني احمل تليفون واحكيك، يلا. راضي انت. اها يلا بسيطة. انا بتهوى علي. برضه هي طريق. هلا نهار الاحد. خليني ادق لك بقلب بلزن انت عم تقوس كله. صارت معه، صاروا يعيطوا لا، قال له ايه؟ قال له بزر ما في. لا لا قال له عني. لا بعد عندي صف ونص، كانت عامله كثير منيح، قلب علي الهواء. يلا بسيطة. عامل منيح طارق؟ عندي صف تعال. بارود جديد. بأي الاكسات يا سهيل. وثمانيات. خلصت.